خرس اللسان ولا حروف تنطق. إن الهوى بحشائشي متعلق. لما رأيت أحبتي يوم النوى شط الرحيل ببينهن وأغلقوا. سلت طوفان الدموع عليهم وبثثت أنفاسي لكي لا يغرقوا. فتأوه الحادي وقال لهم قفوا فبإثركم لا شك من يتعشق. فأجبتهم من تحت صوت خافت قامت قيامة عبدكم فترفقوا. ردوا الحياة لناظري فما أرى إلا سيوف الموت حولي تبرق.